من قناة الجزائر الدولية أرحب بكم مشاهدينا في برنامج الجزائر تنتخب في عدده الثالث لتغطية أهم مجريات الحملة الانتخابية في يومها الثالث رفقة ضيوف العدد بعد الفاصل. أهلا بكم مشاهدينا من جديد في برنامج الجزائر تنتخب، نرصد لكم أول بأول مجريات الحملة الانتخابية في يومها الثالث لرئاسيات الجزائر 7 سبتمبر، والحديث والإثراء النقاش حول اليوم الثالث. أسعد باستضافة على يميني الدكتور أحمد الحيدوسي الخبير الاقتصادي. أهلا بك دكتور. أهلا، شكرا جزيلا على الاستضافة، تحية لك وللضيف الكريم وكذلك للمشاهدين. شكرا. وأيضا دكتور أسامة بوشماخ أستاذ العلوم السياسية والعلاقات الدولية. أهلا بك دكتور. أهلا وسهلا، شكرا على الاستضافة، تحية لك وإلى ضيف الكريم وإلى كل مشاهدي قناة الفانتكات. شكرا. إذا بداية سنتحدث حول اليوم الثالث من الحملة الانتخابية أن تتواصل في يومها الثالث. لاحظنا على العموم من خلال تصريحات المترشحين وأيضا خرجاتهم الثلاثة هناك توافق في الشق الاقتصادي والاجتماعي. فعلا هناك توافق في الشق الاجتماعي، خاصة أنه وكذلك جزء من الجانب الاقتصادي بحكم أن الجانب الاجتماعي يتأثر بالجانب الاقتصادي، وبطبيعة الحال فلجذب الناخبين يجب اللعب على وتر ربما الجانب الاجتماعي وتحسين الظروف الاجتماعية للمواطن قصد استقطاب أكبر عدد من الناخبين. ومن جهة أخرى بطبيعة الحياة السياسية والاقتصادية والاجتماعية في الجزائر بحكم أنها تنطلق من بيان أول نوفمبر الذي يكرس المبدأ الاجتماعي للدولة الجزائرية، ركز المترشحين الثلاثة على الجانب الاجتماعي وأعطوه أهمية كبيرة في من أجل كما قلنا كسب تعاطف وكسب رهان الناخبين، نعم ثقة المواطنين. لذلك شهدنا في لليوم الثالث ركز كل المرشحين على هذا الجانب، وخاصة إذا تحدثنا عن خرجات المترشحين نتحدث عن السيد أوشيش من خلال مداخلته في ولاية سكيكدا تحدث كثيرا عن الجانب الاجتماعي وركز ما كان تحدث عنه في اليوم الأول والثاني بالنسبة لرفع القدرة الشرائية، رفع الأجور، رفع الأجر الأدنى الوطني المضمون. تحدث كذلك عن منحة المرأة الماكثة في البيت، تحدث عن التحويلات أو التحويلات الاجتماعية، وبالنسبة للدعم تحدث عن منحة الطفل أو منحة العائلة لكل طفل. هذه الأمور كلها تصب في الجانب الاجتماعي، والأكيد أنها لديها أثر اقتصادي بحكم أنها ميزانية سترصد، ميزانية كبيرة سترصد من أجل تلبية هذه أو توفية هذه الوعود. أكيد. كذلك المترشح الآخر عبد العالي حساني شريف تحدث من ولاية سكيكدا أو من ولاية أخرى كذلك تحدث. نعم سكيكدا. من ولاية سكيكدا. نعم في الفترة الصباحية سكيكدا وفي الفترة المسائية ولاية جدة. نعم تحدث كذلك عن الجانب الاجتماعي، تحدث عن تضخم وأنه تعهد بالتحكم في الأسعار خاصة سلع ذات الاستهلاك الواسع، وقدم قراءة ربما يراها مناسبة لحل مشكلة ارتفاع الأسعار. تحدث كذلك عن التقاعد وقانون تقاعد ومراجعة قانون التقاعد خاصة بالنسبة للمرأة، ربما المرأة لأنها تمثل أكبر شريحة من الناخبين، وكذلك تحدث عن الشباب باعتبار كذلك الشباب يمثل ثلث القاعدة الانتخابية. كذلك تحدث عن سياسة الدعم الاجتماعي وتحسين مناخ الاستثمار قصد رفع الناتج الإجمالي وأن تصبح الجزائر من الدول الصاعدة في السنوات القليلة القادمة وفق رؤية سماها تصور أو رؤية سماها فرصة. ويعتبرها هذه فرصة للجزائريين قصد تحقيق ما يعدهم به. كذلك ممثل المترشح الآخر المترشح الحر عبد المجيد تبون من ولاية بورج بوعريش كذلك تحدث عن الجانب الاجتماعي وأبعاد التنمية المحلية بالنسبة لبرنامجه الانتخابي، وانطلق من الإنجازات التي تم تحقيقها في العهدة الأولى، خاصة أن الأرقام تتحدث عن
والأرقام الداخلية والأرقام الصادرة من هيئات دولية معتمدة كالبنك الدولي والصندوق النقد الدولي. واقعية. نعم، انطلق من هذه الأرقام وقال أنه ركز كذلك في الجانب الاجتماعي على محطات تحلية مياه البحر، وأن الجزائر في القريب العاجل في نهاية السنة وهذه وبداية السنة القادمة ستصبح ب 19 محطة تحلية مياه البحر باستلام الخمسة التي يتم إنجازها من الحجم الكبير. طيب سنتحدث بالتفصيل فيما يخص أيضا المشاريع فيما يخص الولاية، لأنه يعني هناك دائما خرجت في الولايات وحسب الموقع الجغرافي أيضا يتحدثون على الولايات. وجب سؤال إلى الدكتور أسامة بوشماخ، يعني تحدثنا هناك توافق في خطابات المترشحين الثلاثة سواء المترشحين أنفسهم أو حتى الأحزاب المساندة لهم، يتحدثون على رفع القدرة الشرائية للمواطن وأيضا حفظ كرامة المواطن، يعني عديد الوعود التي تصب في الشق الاجتماعي ولها بعد اقتصادي أيضا. فعلا، وهذا يعني لو نعمل مقارنة على برامج المترشحين حاليا أو حتى مع الفترة السابقة كانت هناك توافقات يعني في الرؤى السياسية على كيفية نبني مؤسسات الدولة، ولكن بعد أن انتقلنا من بناء مؤسسات سياسية الدولة نلجأ الآن أو نذهب إلى مرحلة أخرى وهي المتعلقة بالاقتصاد، لأنه في حقيقة فيه قلق دولي على مستقبل الاقتصاديات الدول. ولهذا فأعتقد أنه بالنسبة للمجتمع الجزائري وهو مجتمع في ظل هذه المجتمعات الدولية فهو يقلق على مستقبله، ولهذا فأعتقد أن التصورات التي صبت من خلال جميع المترشحين كانت هي تبنى كثيرا على الجانب الاقتصادي، والجانب الاقتصادي ينعكس على الجانب المجتمعي. ولهذا فأعتقد أنه فيه اهتمامات كبرى وفيه اهتمامات بالنسبة للجانب الاجتماعي حسب رؤية وحسب إيديولوجية كل حزب سياسي. فلا أعتقد أن هناك رؤية بالنسبة للأفافاس هي نفسها بالنسبة للمترشح حر السيد عبد المجيد تبون، وليست هي نفسها أيضا بالنسبة للمترشح حركة حمص. ولهذا فأعتقد أنه الاهتمام بالجانب المجتمعي هو يصب في أهم الاهتمامات يعني لكسب الرأي الجزائري، ولكن أيضا لأنه حقيقة المجتمع الجزائري أصبح يخاف على مستقبله، ولهذا الآن فيحتاج إلى أن يكون هناك مترشح يطمئنه على مستقبل الاقتصادي بالنسبة للجزائر. ولهذا فأعتقد أنه حسب قراءتي للبرامج كل حزب سياسي لديه رؤيته الخاصة فيما يتعلق بالجانب المجتمعي والجانب الاقتصادي. هذه النقطة الأولى. يعني يتوافقون ربما في الفكرة لكن الآليات تختلف فيما يخص طريقة التجسيد على أرض الواقع. أكيد هذا شيء إيجابي جدا، لأنه حقيقة كل شخص أو كل مترشح يريد أن يكون في السلطة، ولكن الآليات أكيد تختلف حسب رؤيته وحسب خبرات الخبراء الذين يكونون معه. ولهذا المعطيات المنطلق منها. نعم هذا شيء مطلوب، ولكن الأهم شيء وهو كيف تستطيع أن تشعر ذلك المواطن بأن مستقبله آمن. هذا هو الأهم شيء. لهذا فأعتقد أنه مثل ما تفضل به كل واحد عنده استراتيجيته في إلقاء الخطاب أو كيف يستقطب الفئات الاجتماعية. لهذا فهناك من يريد أن تكون هناك نصيب بالنسبة للمرأة الماكثة في البيت، كيف يستطيع أن يجذبها إلى الساحة السياسية أو حتى المحترك بالنسبة للانتخابات. وهناك من يركز على الشباب. بالنسبة للرئيس هو يركز كثيرا على الشباب لأنهم هم الداعمون الأساسيين لحملة الانتخابية ويراهن عليهم كثيرا. بالنسبة وحتى الإصلاحات في العهد السابقة يعني كانت فيها نسبة كبيرة للشباب بالنسبة للشباب. ولهذا فأعتقد أنه كلما ما استطعت أن تلمس كل ما يضمن مستقبل هذه الفئات كل ما يكون عندك رصيد كبير جدا لكسب ثقتهم. ولهذا فهناك ممكن نتحدث فيما بعد حول الآليات التي يمكن من خلال كل حزب سياسي أو التي يوفر من خلال البرامج السياسية أن يذهب بعيدا في مستقبل هذه الانتخابات. طيب أحمد الحلوسي، يعني كما سبق وأن ذكرنا هناك هذا التوافق في الشق الاجتماعي، رفع القدرة الشرائية للمواطن، ويعني حتى يعني من خلال الخرجات الجوارية التي اعتمدها المترشحون أو الأحزاب المساندة لهم، يعني هناك احتكاك مباشر مع المواطن، والمواطن يعني ما يهمه هو جيبه. فعلا في الأخير هو ما يهم المواطن هو قدرته الشرائية
وتحسين حياته اليومية، سواء بتوفير متطلبات الحياة، المياه، التربية، الصحة، الطرقات. هذا ما يهم المواطن في الأخير. المواطن في طوال السنة ربما قلة التي تهتم بالشأن السياسي، والغالبية لا تهتم بالشأن السياسي وإنما تهتم بتوفير متطلبات الحياة. لذلك يركز المترشحين الثلاث على الجانب الاجتماعي باعتباره أهم ما يهم الحياة اليومية للمواطن، والتحديات الكبيرة اليوم خاصة مع الظروف التي تحدث سواء الداخلية والظروف الدولية تحتم على المترشحين وحتى الذين يكونون في السلطة أن يهتم بالجانب الاجتماعي لما له من تداعيات على الحياة ربما حتى السياسية وربما حتى الأمنية وحتى تطوير البلاد، وأن تكون للدولة مكانة والسمعة على مستوى الدولي، خاصة أن كل المترشحين كذلك تحدثوا عن رفع الناتج الإجمالي في السنوات القليلة القادمة. وكل مترشح له كما قال الأستاذ تصور ورؤية كيف يجسد هذا النمو الاقتصادي المرتقب في السنوات ربما 5 سنوات التي يحكم الجزائر. وتختلف رؤى كل مترشح، ربما حتى هناك بعض الاختلافات الجوهرية في طريقة تنفيذ البرامج التنموية وحتى البرامج الاقتصادية وفق نموذج معين. فالمترشح ربما أوشيش يرى وفق رؤية يسارية تعود إلى طابع ربما الاشتراك، تقترب إلى الاشتراكي. صحيح أنه يقول أنه ربما اليوم تم التخلي عن الفكر الاشتراكي التقليدي وفق مقاربة سماه اليسار الحديث أو وفق مقاربة حديثة وعودة المؤسسات العمومية. صحيح أنه يقول ربما مع حرية الأشخاص في الاستثمار، وكذلك المترشح عبد العالي حساني شريف يرى أنه يجب استغلال الموارد الطبيعية التي تمتلكها الجزائر، وأكد ذلك من ولاية تبسة أمس في خارجته، وأكدها كذلك في ولاية سكيكدا باعتبار ولاية سكيكدا ولاية زراعية وولاية تحوز على إمكانيات كبيرة خاصة في مجال البتروكيماويات ومجال استغلال الموارد الطبيعية التي تمتلكها الجزائر. وكذلك أكدها ممثل المترشح الحر السيد عبد المجيد تبون في ولاية برج بوعريريج كقطب صناعي خاصة في الصناعات الإلكترونية والصناعات الكهرومنزلية. أكد أن الجزائر نعم تمتلك هذا النموذج، وتحدث عن مقاربة تمزج هذه المقاربة الاقتصادية خاصة في المؤسسات الاقتصادية. اليوم الجزائر وفق مقاربة دعم القطاع الخاص بتسجيل أكثر من 8000 مشروع استثماري، وكذلك مقاربة المحافظة على المؤسسات العمومية كإرث اقتصادي يجب تطويره وتدعيمه من خلال ما تم استرجاعه من مؤسسات مؤخرا ودمجها في المؤسسات العمومية التي لديها رصيد في مجال التسيير ورصيد في تحريك العجلة الاقتصادية. لذلك هذا النموذج الذي يمزج بين القطاع الخاص والعام هو الذي يعول عليه المترشح الحر عبد المجيد تبون في السنوات القليلة القادمة لرفع الناتج الإجمالي في حدود 400 مليار دولار في آفاق 2027. وكذلك تحدث عن رفع الصادرات خارج قطاع المحروقات آفاق 2025 إلى 15 مليار دولار، هذا باستغلال الموارد و30 مليار دولار آفاق سنة 2030. نعم باستغلال الموارد. وتحدث كذلك عن غارج بلاد أنه كان تحدي كبير لسنوات باقية ولعقود طويلة باقية. هذا المورد الطبيعي المهم جدا ربما كان مهمل، التفت إليه المترشح الحر عبد المجيد تبون في خلال عهدته الأولى وأعطاه أهمية كبيرة سواء بتهيئة البنية التحتية من خلال إنشاء خط سكة حديدية ينطلق من بشار إلى مرورا بين تدوف إلى غاية غارج بلاد على مسافة تمتد إلى 900 كيلومتر، يعني مسافة كبيرة، ورصد له مبلغ مهم من أجل الاهتمام بالمورد يعني كانت هذه يعني جرأة نوعا ما لاستغلال غارج بلاد، خاصة أنه ربما أقلق أيضا بعض الدول المجاورة. أتوجه بسؤال للسيد الدكتور أسامة بوشماخ، نتحدث حول يعني قراءتكم للخلفية السياسية والفكرية للمترشحين الثلاث في ظل المتغيرات المحلية والدولية. نعم، سؤال ممتاز. فقط قبل أن أجيب عليه فقط بالنسبة لقوة حاليا، لماذا الآن حتى بالنسبة للجمهور بدأ يهتم بالحملة الانتخابية رغم أننا فصلت الصيف؟
يعني نحن نخرج في المقاهي بعض الشيء ومع الأصدقاء فيبدأون في السؤال حول طبيعة المشاريع. أعتقد أنه هذا شيء إيجابي جدا، لأنه مستقبل البلاد مهما كانت الانتخابات تحتاج إلى أن يكون رئيس مدفوع من قبل الجماهير، لأن قوته لما يقف أمام الدول الكبرى مع رؤساء الدول الكبار يشعر بأنه لديه جمهور كبير وراءه، وكلما كان هناك جمهور كبير وراءه يشعر بالقوة الرئيس أثناء طرحه المبادرات وطرحه للأفكار. ولهذا فأعتقد أنه هذا شيء إيجابي. هذه النقطة الأولى التي أراها أنها تختلف كثيرا على ما شاهدناه في فترات سابقة. النقطة الثانية أيضا التي أراها أيضا وهو الخطابات بعيدة عن التهييج السياسي والخطابات الواقعية. إذا نتحدث الآن حول بعض الحقائق الاقتصادية فننطلق من قاعدة أساسية وقاعدة أصيلة. أنا أتطفل فقط على بعض الأمور الاقتصادية. بالنسبة للماكرو، بالنسبة للاقتصاد الكلي يمكن البناء عليه لنذهب بعيدا في مستقبلا بالنسبة للوطن، بمعنى أنه ما كنا نراه سابقا بعض الخطابات التي كانت تدعو إلى التهييج، بعض الخطابات التي كانت تدعو إلى الشعبوية، لا يمكن تحقيق تلك المزاعم بالاعتماد على الاقتصاد الذي كان فيه نقائص. والآن حتى بالنسبة لجميع المترشحين كخطابهم كبرنامج واقعي يمكن أن تكون هناك خطوة مستقبلية للذهاب إلى اقتصاد جيد. لماذا؟ لأنه على مستوى الماكرو، على المستوى هناك قاعدة يمكن البناء عليها. ولهذا فأعتقد أن الاستثمارات، وما تفضلت بعد الاستثمارات، هو شيء جيد بالنسبة لهذه النقطة. الآن بالنسبة لعودتي إلى سؤالك، كل برنامج سياسي أو كل حزب سياسي لديه خلفية إيديولوجية التي بني عليه الحزب. بالنسبة للأفافاس هو أقدم حزب معارض نجده في الانتخابات حاضر. وإذا تحدثنا بالمنطق الإقليمي فأعتقد أنه ليس هناك دولة عربية في الإقليم حزب معارض بهذا الشكل يدخل إلى الرئاسيات. هذا شيء إيجابي جدا. بالنسبة للحركة الإسلامية كحزب إسلامي، لا أعتقد أن هناك حزب إسلامي في الإقليم ويمثل تيار معين أنه يصبح يدخل في الحسابات السياسية داخل. إن كان هناك تسمية أو هناك عنوان أكبر لهذه الانتخابات فهناك لا إقصاء في بالنسبة لهذه الانتخابات. هذا شيء إيجابي جدا. الآن الجزائر هي تمر عليه. ولهذا فأعتقد أنه وجود حزب ذو خلفية يسارية نتيجة تراث سياسي معارض منذ 1962 بالنسبة لحزب إسلامي كان لديه يد كبيرة جدا في تجاوز العشرية الحمراء أو العشرية السوداء التي شهدناها سابقا، وثم مر بمحطات أخرى كان فيه تراكمات سياسية بالنسبة لهذا الحزب السياسي. وصلنا إلى مرحلة الحالية وفيه مترشح آخر وهو مترشح حر ويعبر عن كثير من المجتمع المدني والفئة الشبابية وكثير من الأحزاب السياسية والأحزاب التي تسمى بالأحزاب الأغلبية في البرلمان. إذا نحن الآن أمام مدرستين ومترشح حر. إذا أمام هذه الفسيفساء أعتقد أنه لمسنا تقريبا كل المجتمع الجزائري. ولهذا فحتى بالنسبة للمترشح الحر هناك مجموعة من الأحزاب السياسية التي تساند السيد عبد المجيد تبون وفئة شبابية وجمعيات وغير ذلك. فأعتقد أن وفق التيار الوطني إذا نحن أمام سموها ترويكا، سموها مثلث، جميع الأحزاب السياسية، جميع التيارات السياسية، والأكثر من هذا يمس جميع الطوائف السياسية. لو نشوف أنه لا تستطيع أو بشكل آخر كل شخص يستطيع أن يجد من يمثله داخل هذه الانتخابات لأنه تعددت المدارس داخل هذه الانتخابات. أكيد في هذه النقطة يعني بالذات ربما سؤال مشترك، يعني إلى أي مدى أيضا يمكن أن تساهم هذه الأحزاب المساندة للمترشحين الثلاثة سواء المترشح الحر مجيد تبون أو عبد العلي حسني وأيضا يوسف أوشيش، لأي مدى يمكنها يعني أن تساهم في رفع يعني التصويت، يعني لأنه كل هذه الأحزاب عندها كتلة يعني فعلا عندها هيئة انتخابية فعلا. لأنه أحيانا في السياسة بالمنطق أنه نفهم الأشياء بانعكاساتها أو بما يعكسه. لو يشوف أنه أي طرف يقاطع الانتخابات أو لم يذهب إلى هذه الانتخابات أو يكون هناك طرف لم يكن هناك انتخابات، فالمجتمع يجد أنه من يمثله لا يتواجد داخل هذه الفئة، ولهذا فتجده ينسحب من هذه الانتخابات. ولكن حاليا بما أن هناك جميع الفئات أو جميع يمكن تمثيلها من خلال المترشحين،
هذه كنقطة أولى. يمكن أن تكون هناك نسبة الانتخابات ستكون أعتقد أنه عكس ما كان يتوقعه الكثيرون وخاصة من دول الجوار. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية أيضا وتتعلق أيضا حتى بالنسبة لقوة التنظيم لهذه الأحزاب، لا ينبغي أن نغفل هذا الشيء. بالنسبة للحزب حركة حمص هو حزب لديه قاعدة ولديه متواجد في عبر كامل التراب الوطني. وأيضا لو نشوفوا أنه كيف تم قرار دخول حركة حمص لهذه الانتخابات لوجدنا أنه من فئات الدنيا بالنسبة للمترشح أو لحركة حمص حتى وصلوا إلى مجلس الشورى، بمعنى أنه الدخول أو عدم الدخول في هذه الانتخابات كان مر أو عن جميع المراحل داخل حركة حمص، تدرج داخل حركة حمص. أما بالنسبة لحركة أو بالنسبة للأفافاس وهي أنها متواجدة في أكبر منطقة التي كان الكثير يعول عليها، ولكن هي كلها أحزاب وطنية. جميع هذه الأحزاب السياسية هي أحزاب وطنية، ودخولها للانتخابات كان محسوبا بدرجة كبيرة، وردت على الكثير ممن كان يعول على أن تكون هنا هذه المنطقة لا تذهب بالتصويت. ولكن كي شفنا يوسف وشيش ويتمشى ويمشي داخل منطقة القبائل، وجدنا أنه في كثيرين كانوا معه، كثيرين كانوا يمشي براحة ويتكلم براحة ويتكلم بأسلوب عفوي جدا. وبالتالي فأعتقد أنه هذا الهدوء الذي شاهدناه في اليوم الأول والهدوء الذي شاهدناه اليوم الثاني والهدوء اليوم الثالث، وأعتقد أنه المرحلة الحاسمة للانتخابات دائما تكون في الأيام الأخيرة. أعتقد أن الأيام الأخيرة ستكون هي محطة لكبار الولايات. ربما هذا أيضا يرجع إلى أيضا الخطاب الواقعي كما سبق وأن ذكرنا. استنادا فقط إلى ما تم شرحه نعرج على تصريحات المترشحين، والبداية من يوسف أوشيش الذي المترشح عن حزب القوى الاشتراكية الذي قال أنه يملك حلولا لتحسين القدرة الشرائية للجزائريين من ولاية برج بوعريريج في الفترة الصباحية. نستمع. نقترح نأسوا لأجر مضمون للجميع، خاصة للفئات الهشة، للمحرومين، وعلى للمغلوب على أمرهم يكون 50% من الأجر الوطني أو الأجر الأجر الأدنى المضمون، أي 2 ملايين. 2 ملايين هذو شكون يديهم؟ يديوهم الشمارة اللي ما يخدموش، البطالين، يديوهم النساء والميمات المريحين في الدار اللي ما يخدموش بيان سور، يديوهم الطلبة الجامعيين، ويديوهم ذوي الاحتياجات الخاصة. كما نلتزم بإعادة العمل بالحق في التقاعد المسبق، ونلتزم برفع الإعانات العائلية. إذا عودة إلى ضيفي في البلاتو، نتحدث على تصريح المترشح عن حزب القوى الاشتراكية يوسف أوشيش من ولاية برج بوعريريج. كما استمعنا تحدث على رفع القدرة الشرائية للمواطن وأيضا المنح تذهب لأصحابها. حتى نتحدث على في تعليق على تصريحاته وأيضا القراءة السيميولوجية لكيفية الخطاب أيضا. أكيد هو في خلال الحملة الانتخابية يحاول استمارة أكبر قدر من الناخبين من خلال إثارة خطاب حماسي وخطاب يجذب أكبر قدر ممكن من خلال كذلك الوعود التي يقدمها، والقدرة الشرائية تمثل يعني هاجس بالنسبة للمواطن. لذلك تحدث عن رفع القدرة الشرائية للمواطن. بداية كان تحدث من قبل عن إلغاء الضريبة على الدخل، الأجور التي يقل يعني دخلها أكثر من 50,000 دينار جزائري، ثم واصل على بالنسبة للمنح والمعاشات. تحدث عن المنح بالنسبة لفئات كثيرة، تحدث عن بالنسبة للبطالين وهو ما يحدث حاليا بالنسبة للمترشح الحر قام به في العهدة الأولى بالنسبة للبطالين 20,000 دينار جزائري. تحدث كذلك بالنسبة
المرأة الباكثة في البيت كذلك يعني قام يعني حتى المرأة يعني حظيت نعم في اليوم الثالث من الحملة الانتخابية، نعم باعتبارها تمثل نسبة كبيرة في المجتمع وفي الكتلة الناخبة وربما حتى الكتلة الصامتة. بالتالي هذا ما يريده ربما المترشحين ثالث استقطاب المرأة الماكثة في البيت من خلال مغازلتها أو التسويق لخطاب أنه يمنحها مبلغ 20,000 دينار شهريا. كذلك بالنسبة للطلبة تحدث كذلك عن منحة الطلبة، تحدث كذلك عن إعادة مراجعة التقاعد المسبق، وهذا كان يعني بعد ما تم التخلي عنه في السنوات الماضية بسبب ربما العجز الكبير الذي يعاني منه صندوق التقاعد اللي وصل 380 مليار دينار جزائري، هو كذلك رقم مهم جدا. إذن العودة إلى التقاعد المسبق ويعتبر تحدي كبير أو نسبي كذلك تحدي كبير بالنسبة للمترشح إذا فاز في الانتخابات، لأن أولا أن صندوق التقاعد يعاني من العجز، وتحدث عن المنح أكثر من عدد الفرص التي يتم خلقها، لأنه كما معروف صندوق التقاعد أنه يعني يغطي النفقات من عدد المناصب التي يتم توفيرها سنويا، وفي الإحصائيات بين 5 إلى 6 مناصب عمل لتغطي تقاعد واحد. واليوم إذا تحدثنا عن يعني توسعة عدد المتقاعدين، أكيد أن العجز سيتواصل، ولم يتحدث المترشح عن عدد المناصب التي يوفرها لتغطية هذا العجز. إذن هذا تحدي كبير جدا، وما عليه أن يقنع ناخبيه. وأيضا وعود يجب أن تتوفر لها آليات لتجسيدها على أرض الواقع. أكيد وكل مترشح يعني يستطيع أن يقول أنه أستطيع أن أوفر دخل أو أجر شهري بربما يصل إلى 200,000 دينار جزائري. يعني يجب الوفاء بهذا وهذا تحدي، لأن إكراهات الميزانية وإكراهات خاصة نعم، لأنه لدينا تصريحات أخرى للمترشحين لبقية المترشحين. أعود إليك سيد أسامة بوشماخ، نتحدث على تصريح يوسف أوشيش، وكما قلنا أيضا القراءة السيميولوجية لطريقة إلقاء الخطاب أيضا. نعم، هو يوسف أوشيش ينبغي أن نقول أنه هو شاب طموح، تقريبا 42 أو 41 سنة. فالآن هو الكسب يعني سواء مهما كانت النتيجة فهو يعني كسب الرهان بوصوله إلى الترشح في هذه الرئاسيات رفقة شخصين فقط، وهو المترشح الحر السيد عبد المجيد تبون ورئيس حركة مجتمع السلم. لكن الخطاب هو فيه ميزة أرى أن هناك ميزة بالنسبة للانتخابات، وأعتقد أنها هي أخذت من شخصية الرئيس. شفنا أنه الرئيس أما في خطاباته دائما يشعر المواطن بشيء من الراحة لما في عفوية الرئيس أحيانا أثناء خطابه. فأعتقد أنه هذه الصورة يعتمد عليها كثير من الأحزاب السياسية حاليا، خاصة فيما يتعلق بالمترشحين، وهو محاولة تبسيط الخطاب، تبسيط اللغة وإيصال هذه اللغة، لأنه كما شفنا الآن في القاعة حضرت كل فئات يعني من يعني مختلف مستويات، سواء كانت مستويات تكون أكيد مستويات فكرية أو حتى بالنسبة للمستويات العمرية. شفنا حتى نساء صغرته. فأعتقد أنه لابد من إيصال الصوت أو لابد من إيصال الكلمة إلى جميع هذه الفئات، لأنك لا تستطيع أن تستقطب نخب وتبعد نخب أخرى. فكما ذكرت الأستاذ، وهو أنه الفئة الصامتة في الجزائر لديها تساوي الملايين من وهذا هو الرهان يعني استقطاب هذا يعني فعلا هناك سواء الفئة الصامتة أو الفئة المقاطعة. فعلا الفئة الثابتة التي تنتمي إلى الأحزاب السياسية لديها حساباتها، يعني هي تقريبا في حساب، ولكن من يستطيع أن يجذب تلك الفئات الصامتة؟ أعتقد أنه الخطابات لديها دور. وأيضا حتى بالنسبة للشباب، بالنسبة هو كشاب، لغة سهلة، لغة بسيطة يستطيع أن يجذب الشاب يستطيع أن يجذب الشاب. فأعتقد أنه بإمكانه أن يفعل ذلك. ولهذا فأعتقد أنه بهذا الخطاب تفضل به الأستاذ إلى فوكاليزيسير، بمعنى أنه ركز كثيرا فيما يتعلق بالشريحة الاجتماعية الهشة، وكيف يستطيع أن يصل بهذه الفئة الاجتماعية إلى الحضور، وعلى الأقل أن تكون هذه الفئة يعني يرفع مستواها إلى مستوى متوسط. فأعتقد أنه يعني حفظ كرامتهم، كل حزب سياسي أو كل مترشح لديه استراتيجيته
في كيف يتعامل مع الجمهوره وليس ليس مع كل الولايات. حتى بالنسبة للولايات ينبغي كل ولاية تخاطبها حول وفق محيطها، وفق بيئتها، وفق ما تتوفر لديه من امكانيات. فاعتقد انه حتى بالنسبه للولايات موقعها الجغرافي اذا كانت حدوديه داخليه شماليه فعلا لا تستطيع ان تخاطب المراه لو تذهب الى الصحراء، لا تستطيع ان تخاطبها مثل المراه في الشمال. أكيد. المراه المتحرره في الجنوب اكثر متحرره في الشمال، ولهذا فاعتقد انه حتى بالنسبه الى هذا المستوى اعتقد انه كل حزب لديه استراتيجيته في التعامل في الاحزاب في خرجته مع الجمهور حسب كل ولايه وحسب كل جهه. طيب نمر الآن أيضا إلى تصريح مدير الحملة الانتخابية للمترشح الحر عبد المجيد تبون. إبراهيم مراد أكد من ولاية البويرة أن تحسين معيشة المواطنين على رأس أولويات المترشح الحر عبد المجيد تبون، وذكر أيضا بالأهمية المركزية للطابع الاجتماعي للدولة. نستمع. عبد المجيد تبون أقر في 2019 أن يغيرها، ووظف كل ما كان في وسعه أن يوظف، وكان مقتنع أن بالجزائر إمكانيات، وأن القضية قضية حكمة وقضية تصرف وقضية حوكمة كذلك لاستعمال الوسائل المتواجدة لتغيير هذه الأوضاع. قال غير ممكن أبدا بعد قريب 60 سنة من الاستقلال ما زلنا نعيش هذه الأوضاع على مستوى المداشر وعلى مستوى القرى. الناس كانوا والبعض احنا كنا نسمعوا وين تروح نقول لك اننا ما ديناش استقلال. هل نقبل مثل هذه العباره على مستوى هذه المناطق؟ غير ممكن ابدا. اذا جعل من هذا الملف اولويه الاولويات بالنسبه للمواطن. لازم يكون يعيش العيش الكريم، العيش الكريم حيثما كان واينما يوجد. فكانت الحمد لله شق الطرقات الى هذه المداشر حتى نسهل التنقلات. فكانت كذلك التغطيه الصحيه اللازمه. المهم هو انه غير الكثير، والان العمل هذا متواصل بالنسبه لمناطق الضغط. نعود بتحليل والنقاش لتصريح مدير الحملة الانتخابية للمترشح الحر عبد المجيد تبون. إبراهيم مراد من ولاية البويرة. تفضل دكتور أحمد الحدوس. نعم، أشار إلى عدة نقاط، وكما قلنا سابقا أنه ركز على الإنجازات التي تم تحقيقها في السنوات القليلة الماضية، خاصة بعد العودة من جائحة كورونا وعودة النشاط الاقتصادي والعودة إلى الحياة الطبيعية. تحدث عن خاصة المستوى المعيشي والالتزامات التي كان قد قدمها المترشح حاليا السيد عبد المجيد تبون من خلال رفع الأجور من أجل تحسين القدرة الشرائية، واللي وصلت الآن 47%، وعلى أمل رفعها في السنوات القليلة القادمة مما يصل إلى 100%. تحدث كذلك عن الجانب الصحي، سواء من حيث التنظيم أو الرقمنة أو كذلك من حيث الإنجازات التي تم في خلال السنوات القليلة الماضية، سواء المستشفيات التي تم استلامها على المستوى الوطني من الوزن الكبير، أو حتى كذلك عن المستقبل من خلال برمجة مستشفيات جديدة في الجنوب، خاصة في الجنوب الجزائري من الحجم الكبير، وسواء بإمكانيات جزائرية أو حتى بالشراكة مع دول شقيقة للجزائر وتقاسمها نفس الرؤية الاقتصادية والاجتماعية. كذلك أكد على أن التغيير متواصل، وأن أن المترشح الحر سيواصل تحسين كل الظروف، خاصة المستوى المعيشي وكذلك المناخ الاستثماري، لأنه أهم شيء، وكذلك المناخ الاستثماري من خلال تسريع وتيرة الاستثمارات، أو حتى كانت تحدث من قبل في ولاية البرج عن العقار الصناعي والمناطق الصناعية من أجل توزيع العقار الصناعي واستغلاله أحسن استغلال على هؤلاء المستثمرين ال8,000 الذين تم تسجيلهم في الوكالة الجزائرية لترقية الاستثمار، وعلى أمل دخولهم في السنوات القليلة القادمة بسرعة في الحياة الاقتصادية، مما يعكس على الجانب الاجتماعي من خلال توفير آلاف المناصب العمل، من خلال توفير قدرة شرائية للأسر، من خلال تحريك العجلة الاقتصادية، من خلال رفع معدل النمو، وكذلك من خلال رفع الناتج الإجمالي. هذه كلها تعهدات انطلاقا كما قلنا من إنجازاته خلال
خلال العهدة الأولى والتي يركز عليها. وتحدث حتى رئيس المترشح الآن في خلال خطابه أن بداية العهدة كانت صعبة من نظر الظروف الدولية كانت الصحية ثم التغيرات الجيوسياسية، لكن مع ذلك ارفع التحدي وأعاد الاقتصاد الجزائري من خلال المؤشرات الاقتصادي الكلي، وتم توقيف نزيف النقد الأجنبي إلى الخارج من خلال تخفيض فاتورة الواردات من أكثر من 60 مليار دولار إلى أقل من 40 مليار دولار. وأكدها اليوم السيد إبراهيم مراد على يجب دعم الإنتاج الوطني حتى يحل محل الواردات، وما يعرف في الاقتصاد بإحلال الواردات. وهذا كذلك ركز على الزراعات الاستراتيجية والصناعات الوطنية، وكذلك تطرق إلى الجانب السياحي. نعم. طيب، أتوجه بسؤال إلى أسامة بوشماخ في تحليلك يعني تصريح مدير الحملة الانتخابية المترشح الحر مجيد تبون إبراهيم مراد. فعلا هي بداية كصورة سيميولوجيا. لو رأينا الصورة فقط يعني رأينا أنه مدير الحملة كان لا يعمل كرافات، فهذه صورة سيميولوجية بمعنى أنه خطاب يعني يكون مرتاح أكثر، وخطابه سيكون موجه كثير لكل الفئات فعلا. فهو يكون قريب من المواطن كأنه غير رسمي فيكون هناك الخطاب يمر بسلاسة مع تفاعلي مع المواطنين. هذه فقط يعني كصورة سيميولوجية. فعلا لو نتحدث على أنه فيه كثير من المكتسبات حققتها الجزائر، فقط يقدر الدكتور يحدد أنه فقط كان عندنا بالنسبة لاحتياط الصرف اللي كان سنة 2019 تقريبا كان أشهر فقط 9 أشهر أو 10 أشهر فقط 47 مليار. نعم. 47 مليار فقط، ما نقدرش فوتنا سنة كاملة. ولهذا فما حققته الجزائر بعد ذلك نتحدث في مرحلة بناء مؤسسات، ثم نتحدث على كورونا. يعني 3 سنوات كلها مرت لم تقم هناك أشياء كثيرة بسبب الوضع الجيوسياسي والوضع الصحي العالمي، ولكن المكتسبات اللي تحققت هي في مدة 2 سنين. إذا استطعنا أن نحقق هذه المكتسبات في مدة 2 سنين وفق ما تعهد به السيد الرئيس، أعتقد أنه يمكن البناء مستقبلا على هذه السنتين لنصل إلى وعود ونصل إلى ما يرجو حقيقة السيد رئيس الجمهورية أو مترشح الحر السيد عبد المجيد تبون. لهذا فما تفضل به مدير الحملة الانتخابية في هذا الإطار يتمثل في مجموعة أعتقد من في الجانب المجتمعي يتعلق ب ذكرنا بالمصارحة أو العنوان الكبير الذي كان في بداية العهدة وهو يتعلق بالمصارحة. ذكروا جيدا تلك الصورة التي قام بها السيد المترشح الحر لما كان يعني في تلك الصورة أمام الولاة. نعم، ووضع تلك وسماها بالمناطق الهشاء فيما تعرف بمناطق الظل. إذن هذه المصارحة والمكاشفة بدأت حقيقة بأنه ينبغي الاهتمام بالجانب المجتمعي والجانب خاصة فيما يتعلق بالفئات الهشة. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية، لو نشوف أنه الولايات التي اهتم بها المترشح الحر سيد عبد المجيد تبون لما كان يعني في عهدته الرئاسية، لوجدنا أنه في بعض الولايات مثل ولاية سمسيت أعتقد أنه تغير الولاية 3 مرات أو حتى إلى 4 مرات. نتيجة ماذا؟ نتيجة حرصه على ضرورة بناء هذه كانت هناك شفافية ومحاسبة أيضا في هذه الولايات. لماذا؟ لأنه في العهدة الأولى يعني كان هناك عقد بينه وبين هؤلاء المواطنين على ضرورة تنمية مثل هذه المناطق. إذن بالنسبة للجانب الآخر ويتعلق بالجانب دائما في الجانب المجتمعي وهو ما تحدثنا عليه، وهي كانت أول مرة حقيقة يعني في البطالة كانت هناك مجموعة من المساعدات حتى يحفظ لهم كرامتهم مثل ما كان يقول، وحتى بالنسبة لرفع الأجور وصلت إلى 47%. لكن هذا فيما يتعلق بالجانب المجتمعي، ولكن لو نشوف الجانب الاقتصادي والذي يريد أن يبني عليه من خلال ما تحدث به سيد مراد. أعتقد أنه نريد أن ننتقل إلى برجوازية التي فقدناها في مرات سابقة وتتعلق ببرجوازية الدولة، سي لا برجوازي ديتا، بمعنى أن تكون هناك مؤسسات دولة حقيقية. علما أنه بالنسبة للدول الكبرى لا يعني أن هذه الدول ذهبت إلى خصخصة القطاعات بمعنى أنها تخلت على المصانع الكبرى التي تكون قيمة بالدولة. فوجدنا الآن حاليا أنه حتى بالنسبة للدول الكبرى تستعين ببرجوازية الدولة وبما
أسس بالنسبة لحق وحتى الدولة يعني رغم وركزتها. الظروف التي مرت بها الجزائر يعني تفادينا الاستدانة للخارج. لهذا قلت لك برجوازية الدولة، ولهذا فأعتقد أنه لما نتحدث على ضرورة الاستثمار خاصة فيما يتعلق بالمنجم غار جبيلات، وحتى نقول بأن المترشحين السابقين حتى بالنسبة للمترشحين الآخرين يبنون على ما حول غار جبيلات وما يخرج غار جبيلات، لكن كتعهد وكحقيقة لما نلمسوها نجد أنه فعلا هناك برجوازية الدولة تريد أن تستعيدها مثل ما تفضل به السيد رئيس الجمهورية، وهناك القطاع الخاص وتعلق بالمؤسسة الناشئة والتي يعتمد عليها الشباب. إذن هذه المزاوجة والمراوحة بين القطاع الخاص والقطاع الاقتصادي لمسناها كثيرا في هذا الخطاب. طيب، لكي يكون أيضا إنصاف المترشحين الثلاثة، نمر إلى تصريح عبد العالي حسني المترشح عن حركة المجتمع السلمي من ولاية سكيكدا، والذي قال أن برنامجه يشكل فرصة لكل الجزائريين والجزائريات، وأنه من خلاله إعادة التوازن في التنمية وتوزيع الثروات. نستمع. برنامج نرى فيه فرصة للجميع، فرصة للشباب، فرصة للنساء، فرصة للمتقاعدين، فرصة للعمال، فرصة للمجاهدين، فرصة للنساء. عولنا إن شاء الله أننا نزور فيها كل الجزائريين والجزائريات في كل مكان باش نعرضوا عليهم برنامجنا، برنامج الفرصة، وباش ندعيوهم أنهم يصوتوا علينا يوم 7 سبتمبر إن شاء الله من أجل أن نجعل لبلادنا فرصة. هذه الولاية ولاية نقدروها ونحبوها ونحبوا أهلها، ونحب ونعرفوا دورها التاريخي ونعرفوا مكانتها ونعرفوا قيمتها الاقتصادية ونعرفوا قيمتها السياسية ونعرفوا تأثيرها، ولذلك ما قدرناش نفوتوا منا وما نفوتوش لولاية سكيكدا. زرنا سكيكدا وقرينا الفاتحة على المقام تاع زيغود يوسف، ومشينا في شارع سكيكدا وشوارع سكيكدا باش نتكلموا مع المواطنين تاع سكيكدا، وجينا فتحنا هذه المداومة تاع مديرية الحملة الانتخابية اللي إن شاء الله رايحة تسهر وتشرف على أنها توصل برنامجنا وتوصل أوراقنا وتوصل صوتنا وتوصل دعوتنا لأهل سكيكدا كامل باش ينصرونا في هذا المسار إن شاء الله، باش يكونوا معنا في هذا المسار. إذن كان هذا تصريح للمترشح عن حركة مجتمع السلم عبد العالي حسني من ولاية سكيكدا. تفضل سيد الحدوسي فيما يخص تصريحه، قالوا أنه انطلق من شعار البرنامج الانتخابي وهو فرصة. فعلا انطلق من شعار فرصة، والفرصة من الناحية الاقتصادية تأتي بعد تشخيص لواقع، وأكيد أن المترشح وتحدث كذلك أنه طيلة 10 سنوات قام من خلال منتسبي الحزب وخبراء الحزب قام بتشخيص للواقع الاقتصادي والنماذج التي تم تبنيها منذ استقلال الجزائر، سواء في النظام الاشتراكي أو حتى بعد التخلي عن النظام الاشتراكي والدخول في اقتصاد السوق وتبني نماذج اقتصادية. تحدث أن حركة مجتمع السلم أو المترشح عبد العالي حسني قام من خلال فريقه بتشريح وتشخيص الواقع الاقتصادي، ووجد في اعتقاده الحل من خلال تقديم فرصة ويجب استغلالها، وقال هذه الفرصة فرصة للجميع من خلال خطابه في ولاية سكيكدا، من خلال تمس كل شرائح المجتمع، الأطفال، المتقاعدين، العمال، البطالين، من خلال خاصة في نفس السياق الجانب الاجتماعي. وأن تحدث عن أن الجزائر تمتلك إمكانيات كبيرة، وهذه النقطة يتقاسمها مع المترشحين الآخرين، سواء في الموارد المعدنية أو الموارد الطبيعية أو السياحية أو حتى الفلاحية. وبالتالي في اعتقاده من خلال برنامجه الانتخابي أنه قادر على الوصول إلى قصر المرادية، مثل ما قال أنه يمكنه من خلال إذا انطلق من ولاية تتبسة أنه يصل إلى قصر المرادية من خلال هذا البرنامج الاقتصادي الاجتماعي في نفس الوقت، من أجل استغلال الموارد المتاحة في الجزائر ومتوفرة، وخاصة تحدث عن جانب التعليم والجانب البشري، أنه قادر على أن يجعل الجزائر دولة صاعدة ودولة ربما تصل إلى مصاف الدول الصاعدة في 10 سنوات القادمة. نعم دكتور أسامة بوشماخ، في تحليل وقراءة لتصريح عبد العالي حسني شريف من ولاية سكيكدا، انطلق دائما من شعار برنامجه فرصة، وقال أنه يمكن إعادة توازن في التنمية، وأيضا يستدرك الفجوات التنموية من خلال استغلال كل المقومات الطبيعية. فعلا هو بداية بالنسبة لرئيس حركة مجتمع السلم كنقطة أولى التي يمكن من خلالها أن يجسد هذا المشروع، وهو أنه يتعلق
أنه تدرج ضمن جميع مراحل الحركة منذ أن كان صغيرا حتى أن وصل إلى رئيس الحركة. ونقطة الأخرى أن الحركة مجتمع السلم كانت موجودة داخل السلطة وداخل الدولة، بمعنى أن لديهم الكفاءات وعندها وزراء ونواب وإلى غير ذلك. ولهذا فأعتقد أن التشخيص بالنسبة لما تعانيه الجزائر أو إمكانية الجزائر فيما تستطيع أن تحققه من وثبة يمكن البناء عليه، نظرا لأنه هو كان يعني مارس البرلمان ومارس يعرف المشاكل الجزائريين. والنقطة الأخرى أنه الخبراء الذين يتواجدون معه على الأقل كانوا حتى بالنسبة لوزراء وزير الاقتصاد وزير المالية أعتقد أيضا كان متواجد ضمن طاقم حركة مجتمع السلم. أعتقد أنه كان في المجلس الشعبي الولائي ثم نعم تمرس، هو وصل حتى في السيرة الذاتية كان المجلس الشعبي الولائي ثم وصل المجلس الشعبي الوطني. إذن كقربه للمجتمع. والنقطة الأخرى وأن الخبراء الذين يتواجدون معه الذين تحدث شفت في إحدى البلاطوات الخاصة وتحدث على أنه من قام بتشريح وقام بتحليل الاقتصاد الجزائري والشعار تشانس شعار فرصة وهم هؤلاء الخبراء. لهذا فأعتقد أنه يمكن من خلال هؤلاء أن يحققوا وفق منطقهم وفق نظرتهم إلى ما يسبق إليه خاصة فيما يتعلق بالجانب الاقتصادي والجانب الاجتماعي. هذا كالنقطة الأولى. النقطة الثانية والتي تعجبني كثيرا في هذه الحملة الانتخابية، سواء كفئة شابة بالنسبة لأشيش أو حتى بالنسبة لحركة مجتمع السلم كرئيس حركة مجتمع السلم أو حتى بالنسبة للمترشح الحر سيد عبد المجيد تبون، كل الفئات خرجت من المجتمع بالنسبة يعرفون المجتمع جيدا. لو تحدث على عبد المجيد تبون هو كان يعني مر على الولاية ورئيس دائرة يعرفها جيدا. حتى بالنسبة لحركة مجتمع السلم رئيسها تدرج ضمن داخل الإطار المؤسسي داخل الحركة. وحتى بالنسبة لأشوا كشاب قريب جدا من الشباب الجزائري فعلا. لهذا فأعتقد أنه الخطاب الآن الذي يبنى عليه كل هؤلاء وهو خطاب تلمس بأنهم قريبون كثيرا من المجتمع وتلمسهم أيضا أنهم يستطيعون تحقيق أشياء كثيرة لو يعطيهم الصندوق فيما بعد. ولهذا فالآن كل واحد من هؤلاء يريد أن يحقق المكاسب الكبرى من خلال ما تفضل فيه سابقا وهو الاهتمام بالجانب المجتمعي. نعم، نبقى دائما في الجانب الاقتصادي والاجتماعي. أكيد هناك أولويات وتحديات أيضا كبيرة، يعني رغم المعطيات نقول المتفائلة نوعا ما التي ننطلق منها في الاقتصاد الجزائري، لكن نتحدث دائما على يعني هل يمكن تحقيق نسبة نمو برقمين؟ يعني الآن نصل إلى عتبة 4.1%. فعلا يمكن الوصول الى اكثر من 5%. نظرا لكل المترشحين اكدوا على ان الجزائر يعطون اهميه كبيره للموارد الكبيره التي تمتلكها، وهذا كانت من بين التزامات الرئيس المترشح الحالي انه في بدايه عهدته يجب استغلال كل الموارد التي كانت ربما منسيه. نتحدث عن غارج بيلات ربما كان منسي كامكانيات كبيره. تحدث عن الفوسفات، انبوب الغاز ايضا الذي يصل الى نيجيريا. نعم أو يمر على نيجيريا. يعود فكرة تعود إلى سبعينيات القرن الماضي ويرتبط بطريق الوحدة الإفريقية، الكابل الكهربائي، الألياف البصرية وكذلك الأنبوب الغاز، إلا أنه كفكرة بدأت ربما حقيقية في 2002 لكن بقيت تراوح مكانها، إلا أن المترشح الحر عبد المجيد تبون الآن أعادها إلى أو وضعها على الطاولة من جديد من خلال إبرام اتفاقيات مع كل من النيجر ونيجيريا. والآن نيجيريا تسابق الزمن من أجل إتمام الأنبوب الخاص بها من أجل نقل الغاز من من جنوب نيجيريا من حقول أجاكوتا نحو شمال محافظة كانو التي تبعد حوالي 100 كيلومتر عن النيجر وتبقى فقط دولة النيجر. وشاهدنا أنه الوزير الأول الجزائري أو وزير الطاقة في زيارته الأخيرة إلى النيجر ثم زيارة الوزير الأول النيجر دولة النيجر إلى الجزائر وتعزيز العلاقات السياسية والأمنية وكذلك في الجانب الاقتصادي. وأهم شيء هو أنبوب الغاز الذي يمر عبر النيجر من أجل استفادة أولا النيجر وتحقيق الأمن السياسي والأمن الطاقوي والأمن المجتمعي في النيجر نظرا للظروف التي تمر بها النيجر خاصة بعد أحداث أكتوبر أو جويليا الماضية في سنة 2023 وعودة النيجر إلى الطريق الصحيح طريق التنمية وكذلك بالنسبة للجزائر لتعزيز مكانتها كلاعب مهم في توريد الطاقة نحو السوق الأوروبية باعتبار أن أوروبا أهم الأسواق موجودة. نعم.
طيب، أتوجه أيضا بسؤال ختامي إلى الدكتور أسامة بوشماخ. دائما في الشق الاقتصادي كما سبق وأن ذكرنا هناك عديد من الوعود للمترشحين الثلاثة في هذا الجانب، منها رفع القدرة الشرائية للمواطن، ربما أيضا رفع من نسبة النمو الاقتصادي، تحدثوا أيضا عن رفع قيمة العملة الوطنية. هل يمكن لهذه التحديات تجسيدها فعليا على أرض الواقع؟ نيلي بوسيبل، ليس هناك مستحيل. 2019 لو نتذكروا كيفاش مرينا من 2019 الى 2024، اعتقد انه بالجانب السياسي كان صعب جدا. يعني ما حققناه من 2019 2024 شيء كبير جدا. فلهذا اعتقد انه الارقام لا تكذب. صندوق النقد الدولي قدم ارقام ايجابيه ونتحدث على 4%، اعتقد هو رقم لصندوق النقد الدولي. نعم. 4% ولم يكن 4.1. هذا ليس رقم جزائري، ولكن رقم بالنسبه لصندوق النقد الدولي حول النمو الجزائر. فضلا هذا على انه نرى انه الاقتصادات الدوليه نشوفها في حاله انكماش وليس في حاله توجه نحو الامام. فقط بعض الدول ممكن تكون كبيره فقط هي من تستطيع ان تتوجه نحو الامام، ولكن كل ما يكون هناك دائما كما يكون هناك تحدي تكون استجابه، هذا معروف. كل ما تكون هناك تحدي تكون استجابه، ولكن حجم التحديات هو كبير. الظروف الجيوسياسيه صعبه جدا، ولكن مثل لما نسمع خطاب او كلمه رئيس مدير العام لشركه سوناتراك يقول بأنه الجزائر ستكون هي بطاريه اوروبا. فاعتقد انه كلمه بطاريه اوروبا هذه لابد ان توضع لها تحتها 1000 خط احمر. اعتقد انه لدينا الامكانيات التي يمكن ان نعول عليها في هذه النظره، ولهذا فاعتقد انه هذا الانجاز اللي في مده سنتين فقط، هذا الانجاز في مده سنتين، ووجدنا انه الان الخطابات بالنسبه لجميع المترشحين يتحدثون على انه يمكن ان نبني على ما تحقق في مده سنتين في 5 سنوات القادمه، يمكن ان نتقدم اكثر ويمكن انجازه. 4% ليس رقم بسيط. أكيد. رقم 4% ليس رقم بسيط، رقم كبير جدا. ولهذا فاعتقد انه الوصول الى 400 مليار دولار ونسبه نمو 4% حتكون، اعتقد انها مؤشر ايجابي جدا ويمكن البناء عليه. ان شاء الله نتفائل بذلك. شكرا جزيلا لك دكتور أسامة بوشماخ، الاستاذ العلوم السياسيه والعلاقات الدوليه، وايضا دكتور احمد الحدوسي الخبير الاقتصادي. لهنا نصل مشاهدينا الى ختام عدد اليوم من برنامج الجزائر تنتخب. نلتقي غدا في اليوم الرابع من الحمله الانتخابيه. في امان الله.